Coucou les filles, ravie de vous retrouver encore une fois dans une nouvelle vidéo. Il va un haul donc qui m'a dit la dernière fois parce que quand je ma filmise donc درت بزاف ديال les achats les 3 derniers mois. La dernière fois درت لكم فيديو على les achats ديال le mois de juillet. دابا غادي نوريكم شنو كنت شريت في le mois d'août. Donc vraiment في هاد الصيف في هاد الشهور ديال الصيف ما كنتش شريت بزاف ديال المكياج ولي سوان. دونك اغلبيه ديال لي زاشا كانوا دي فرانك. دونك غادي نوريكم اليوم شنو كنت شريت في الموا دوت. Pour commencer, كنت سافرت جو بونس كنت في الصويره. فاش كنت في الصويره كنت نسيت الشامبوان ديالي ما ديتوش معايا وخديت هذا لو بوتي مارسيي. الا كنتو عقلتو كنت ديجا وريتو لكم في واحد لا فيديو برودوي تيرميني وقلت لكم انني ما غنعاودش نشريه. دونك كنت في الصويره وما كانش عندي شامبوان ديالي. مشيت لكارفور ولا معز ولا اسواق سلام ما عقلتش وكنت لقيته اون بروموسيون. كان ان لو دو شامبوان اون برومو. دونك خديته غير بور باش نديباني. زعما سي با ان شامبوان اللي كان عجبني باش خديته ولا لا نو با دو تو. مي بيزارمون فهاد المره هادي فاش كنت استعملته جاني ماشي كاع كاتاستروفيك كيما المره الاولى فاش كنت شريته. فريمون ما كنتش حملته كان كيخبل لي شعري اكسيتيرا. دونك هاد المره سافا ما كانش صراحه كاتاستروفيك. il était pas mal كيغسل الشعر و c'est tout. Donc هذا le petit marseillais shampoing nutrition au lait de karité et au miel و vraiment فيه الريحه ديال العسل شويه. وفي لو موا دوت كنت خديت هذا لو ديركوس انتي بيليكولير ديال فيشي. هذا سي مون شامبوان انتي بيليكولير بريفيري افيك لو سكوافان اس. دونك ملي كتجيني هكا كيجيني كتبدا فيها القشره دونك ديما كنشريه كنستعملو هذيك 3 سيمين بحال هكاك و فريمون جو فوا دي ريزولتا افيك. دونك هذا راه ديجا كنت وريتو لكم في واحد لا فيديو شريتو. ديما كنشري ملي كتبدا فيها القشره. فوالا هادشي اللي كنت شريت في بون فادير برودوي سوان. كلشي الاخر كلشي دي فرانغ. دونك كانوا لي سولد وكنت خديت من مونغو هاد لو ساك هذا من مونغو. كان خاصني ان ساك كامل يكون عادي باش نولي نهزو بور تو لي جور بور الخدمه اكسيتيرا. وخديت هذا ديال من مونغو كما قلت لكم ساك كامل. il est pas en cuir. كنت خديته ب 200 درهم وسولد ما غاليش. دونك سي با دو كوير مي il est pas mal. دابا راه حين تخاوي ملي كيكون عامر كيبان احسن من هكا كتقادو لا فورم ديالو. دابا حين تخاوي ما غيبان لكم شويه معوج من هنا مي بون il est pas mal. فيه هكا دي اونس هكا وكيتحل بسلسله ومن الداخل سكي بيان من الداخل هكا عندنا من دوبلور هكا غيي و فيه une petite poche. Donc les finitions sont vraiment pas mal pour un sac à 200 dirhams ou ماشي en cuir. Je trouve les finitions pas mal ou tout à fait l'affaire. كان خاصني un sac كامل يكون ما غاليش باش عرفتي لي ساك اللي كنكونوا شاريين شويه غاليين كنبغيو فريمون نحتفظوا عليهم باش يبقاو لينا مده طويله. كنبغيو ان ساك اللي يكون ماشي غالي بزاف باش نهزوه كل نهار. وهذا في لافير وكنهزوه با مال دو فوا. ومن التحت عنده هادو هكا باش حتى الا حطيتيه سا بروتيج ان بو القاع ديال الساك. دونك سي با مال دو تو. هذا من مونغو. هادشي اللي كنت خديت جو بونس من مونغو. وي ابري غادي نوريكم واحد لي سليبرز ولا دي باسكيت. سي دي سليبرز ان فيت. لا ديرنيير فيديو كنت قلت لكم حطيت على واحد لي شوسور هلكتهم ملي خديتهم كنلبسهم بزاف. هما هادو راه غادي تشوفوهم كرفصين تيلمون كنلبسهم تكرفصوا بزاف. هادو سي دي شوسور مينيلي سي اون مارك دو شوسور تري كونو. وراها كاينه عندنا في المغرب كاينه في الرباط في لو ميغا مول وكاينه في كازابلانكا في غاري لافايت. كاينه ان ستوند ان كورنر ديال مينيلي. دونك
كنت خديته من Galeries Lafayette و يكوتي 1200 درهم وراهم توجور en vente حيت كانوا ديك الساعه في لو موا دوت يلاه حطوهم. سيتي لا كوليكسيون ديال لوتون دونك باقيين دابا اون فونت. الى عجبكم هذا الموديل راه كان خرج وباقي خارج بزاف ديال لي مارك داروه كيكون هكا كحل وفيه سي دي سليبرز هكا وفريمون خفاف تري براتيك. انا ملي كنتلف كنلبس كنخشي فيهم رجليا وكنمشي دونك ما عندك ما تسد ما عندك ما تحل سي تري براتيك وكنحس بهم خفاف في رجلي. هادشي اللي كيخليني نلبسهم بزاف وكلاو مساك العصا عرفتي. هذا كله كوير بيان سور سي دو لا بون كاليتي. مينيلي راه غادي تكونوا كتعرفوها لي شوسور ديالهم دو تري بون كاليتي وهادو دايرين 1200 درهم. راهم باقيين في Galeries Lafayette الا كانوا سي ça vous intéresse bien sûr. دونك هكا الجلد ديالهم افي ان بو كروكو مي لو توشي بحال الدم بحال الفلور دونك sont trop belles. C'est du cuir véritable vraiment نفعوني بزاف. Voilà, on va passer aux achats fringues اللي كنت درت. انا كما كتعرفوا j'adore la marque IKKS. C'est une marque malheureusement اللي ما كايناش في المغرب donc je commande toujours sur le site français et après كتصيفط لي ما سور داكشي اللي خديت. C'est une marque, vu que c'est une marque qui est très chère, qui est assez chère, donc dima les soldes, j'essaie vraiment de profiter des soldes pour pour me faire plaisir où ça fait. Donc خديت pas mal de trucs من عندهم غادي نوريهم لكم دابا. غنبداو بهاد لو شال او لا شيش اللي داير بحال هكا. هاد لي شيش اللي كيكونوا شويه افي تاي اند داي بحال هكا. انا لي شال ديالهم كيعجبوني بزاف. خديتهم كولور ان بو كاكي باقي ما هانتوما كتشوفوا باقي ما لبستوش. اغلبيه ديال لي زاشا ديالي باقي ما لبستوش حيت دي زاشا لي شويه سخان دونك خديتهم في الصيف باقي ما جاش البرد بزاف دونك باقي ما لبستهمش. هكا en couleur kaki. Moi j'adore les chèches, les châles, les foulards, vous le savez. Donc voilà, haka, une étole. Ou en plus la couleur kaki انا كتعجبني بزاف. Voilà. هذا غنقول لكم لي بري غنشوفهم في مون بيسي في لو ميل اللي كانوا ميل ديال الكونفيرماسيون دو ما كوموند. دونك الوغ شيش عندنا هنايا كان 35 euros. Non, كان 40 euros, pardon. 40 euros, انا خديته ب 20. Voilà, donc je trouve vraiment le prix مزيان. Voilà. Après, toujours من عند IKKS خديت واحد la robe. En fait, c'est pas une robe. هذا سي ان دوسو دو روب. هذا كنديرو باغ اكزومبل الا كنا لابسين بغينا نلبسو اون روب ولا شي حاجه اللي شويه ترانسبارونت كتبين كيكونوا هاد دي بوتيت روب هكا بحال دي انا كنكلاسيهم في لا كاتيجوري ديال لي سو فيتمون بحال دوك لي ديباردور اللي كنلبسو تحت الحوايج الا كانوا كيبينوا. هادي سي كاريمون اون روب وكينفعوا بزاف. كتكون لابسه اون روب اللي ان بو ترانسبارونت ولا شي ان اول اللي ترانسبارون كتلبس معاه هادي وكتهنى. فوالا ها ما خديتها اون نوار عاديه. هادي خديتها كانت دايره 50 اورو دونك خديتها ا موان 50% دونك خديتها ب 25 اورو. فوالا ابري توجور من عندي KKS خديت باردون خديت واحد لا شوميز une très belle chemise vraiment عجبتني بزاف. ديجا لا كولور كاكي moi j'adore وهذا شوميز فيها بزاف ديال لي ديتاي اللي زوينين. دونك دايره بحال هكا. فوالا
دونك هانتوما من القدام فيها فريمون بزاف ديال لي ديتاي اللي عجبيني. انا فريمون جو في اتونسيون او ديتاي، كيعجبوني لي بياس اللي كيكونوا فيهم هكا اون توش دوريجيناليتي كيما كنقول لكم ديما. دونك هنايا عندنا لو لوغو ديال اي كي اس، وهنايا واحد الطريزه زوينه هكا. ابري في لو دو ديال لا شميز اون ان aigle اللي كله اون سكان. سي مانيفيك فريمون جادور. Il est trop stylé, à la chemise, fait bzaf ديال les détails qui m'expliquent. En plus la couleur et même la matière, le tissu, il est très très agréable à porter. J'ai pas encore eu l'occasion de la mettre, mais elle est très belle. Vraiment, Ikakai, c'est dans les détails, les petits boutons. Vraiment très très belle chemise. Elle dit un gouli comme le prix d'Alha, il était à 130 euros. خديتها moins 50%. Donc خديتها à 65 euros. Voilà. ملي كتكون كما كنقول لكم انا ديما ملي كتكون حاجه فيها فريمون دي ديتاي او اوريجينال on peut très bien mettre le prix. Vraiment moi personnellement c'est ce que je fais في les marques اللي كيكونوا شويه غاليين وكيعجبوني. j'attends les soldes et je me fais plaisir. Voilà, هذا غنخليه ماشي كاكايس. واحد لاشا لي فريمون انا كنحماق على لي جيلي اون لين في البرد. c'est une pièce اللي pour moi un indispensable ديال l'hiver ou ديال l'automne. donc ديما كنشريهم وكنبغي ناخذ ان جيلي يكون de très bonne qualité. وهذا c'est un truc de malade. Le gilet عجبني بزاف واخا كان غالي بزاف. je me suis dit non, tu le prends, il est canon. donc c'est une maille un peu serrée بحال هكا. ou la couleur هانتوما شوفوا سخون vraiment سخون. وهانتوما عنده des poches comme ça. ان gros gilet اللي سخون كاين فيه في البرد. هاد لي جيلي انا غير كنصحكم خذوهم فريمون. دابا راه ولاو كاع لي مارك كيحطوهم ميم برومود كيحطوا فريمون دي جيلي غزالين. on dirait que c'est une marque on dirait pas que c'est des gilets promode tellement زعما كيكونوا bien faits les finitions la matière la qualité كتكون زوينه. هذا خديته من كاكاس. il était alors gilet, voilà, cardigan, on m'a allé, cardigan, il était à 225 euros. On a reçu à moins 50%. donc régie واحد 112 euros. c'est cher. Ouais, déjà qu'un DL 225 euros, c'est cher, oui, mais la qualité est là et c'est une pièce اللي غادي تنفعني, j'en suis sûre et certaine. Voilà. عند IKKS toujours. Attendez, hop. خديت واحد لا سانتور. غادي نوريها لكم دابا الا بغات لصقات لي فواحد كوا. الوغ نو مبغاتش تجي لصقات في فوالا. هاهي واحد لا سانتور مي الي كانون. هاهي دايره بحال هكا. regardez moi من IKKS toujours كلها بدي بيرل وبدي كلو. كانون فريمون كانون. عجبتني بزاف هاد لا سانتور. وكانت دايره فوالا كانت دايره 65 اورو. خديتها à moins 50%. voilà. regardez-moi la boucle ديالها et les détails elle est toute belle. voilà. هذه تاهي من عند IKKS. donc c'est tout ce que j'ai pris chez IKKS. c'est déjà pas mal. وكنت خديت من عند la marque One Step. la marque One Step c'est le même groupe que IKKS. كنت خديت من عندهم واحد لو او ان ديباردور اللي كان عجبني بزاف. نوري لكم. اوب
ها هو il est comme ça. Regardez-moi la couleur déjà, ou regardez-moi le travail des Kane Menlor. Vraiment très très joli. La couleur elle est canon, vraiment. Voilà. هذا كان je pense داير 60 euros, خديته moins 50% donc يكون جاني بشي 30 euros بحال هكا. Voilà. Dites, j'ai aucun vêtement fait de la couleur هادي donc عجبني بزاف. هادشي هذا كما قلت لكم خديته من وان ستيب. من عند كيابي خديت واحد لا فيست اون جين فريمون عجبتني بزاف. انا غنوريها لكم. regardez-moi عندها déjà la couleur ديال الجين عجبتني. Le délavage et la couleur rien à dire. Au niveau des épaules il est هكا matelassé. J'ai بحال un perfecto mais elle est en jean. Je la trouve très très jolie vraiment. كتسد بان زيب دونك قلت لكم بحال un perfecto. Regardez-moi les détails, vraiment il est très très bien fait. زعما ما نقولوش انا هكيا بصراحه. ودايره هكذا. فوالا دونك من عند كيابي هاد لا فيست. وبقات لي حاجه وحده اللي غنوريها لكم هي هاد لا فيست خديتها من نيو لوك. نيو لوك ما بقاتش عندنا في المغرب. الا كنت غلطه صحوا لي حيت كانت اون بوتيك ديالهم في ماروكو مول مي سدات دابا تقريبا واحد عامين. دونك هادي خديتها في لو سيت فرونسي. regardez-moi هاد لا فيست فيست ان بو هكا ديكونتراكتي زوينه بزاف. فوالا دونك افيك ان جين و شي حاجه بيضاء من تحت ان تيشيرت ولا شي حاجه. Je la trouve vraiment très très belle. هي خفيفه ماشي زعما فيست ديال الشتاء ولا البرد لا بالعكس. دونك هكذا و فريمون لبستها با مال دو فوا كتجي زوينه في اللبسه. فوالا صافي دونك سي تو سكو جافي acheté في لو موا دوت. هادشي اللي كنت شريت دونك غادي نقول لكم